طيب ازيكم يا جماعة؟ النهاردة هنحل tutorial 5 physics. المسائل اللي عندنا أو المسألة عندنا بيقول لي أنا constant volume process يعني إيه؟ يعني ال work بزيرو، W ب A بزيرو. 209 joules of energy is transferred by heat. يبقى 1 mole of an ideal monoatomic gas. طيب 209 joules وترانسفير to the gas، يبقى أنا بدي الهيت للجاز، يبقى ال Q positive و positive كام؟ 209 joules. طيب find A the work. قلنا ال work ب A بزيرو عشان ال W A constant volume، وال Q جبناها. عايز ال increase in internal energy. ال increase in internal energy delta E بتساوي ايه؟ Q plus W. طيب ال W بزيرو وال Q 209، يبقى delta E بايه؟ ب 209. طيب عايز برضو ايه its final temperature. انا عندي القانون بيقول لي ايه. طيب عشان بس ايه نرجع للقوانين اللي في المحاضرات تاني. القانون بيقول لي ايه؟ يا اما ال pressure constant يا اما ال volume constant. let's take الاتنين case. ال pressure لما يبقى constant وال volume ايه constant. لما ال pressure يبقى constant بستخدم في الهيت ايه؟ N CP دلتا T. وبستخدم ده عامل زي قانون MC دلتا T للسوليدز، بس عشان الجاسس ما بستخدمش، ما بقدرش اقيس كتلتهم بسهولة، بستخدم number of moles. طيب NCP دلتا T دي ال specific heat at constant A pressure، والهيت التانية لو ال volume constant NCV دلتا T. ماشي، يبقى لو ال pressure constant بستخدم NCP دلتا T، لو ال volume constant بستخدم NCV دلتا T. طب لو الاتنين مش constant يبقى القانون ده مش صح. ماشي، يعني القانون ده مش صح في الايزوثيرمال بروسيس اللي هي temperature بس هي اللي constant، في الادياباتيك بروسيس اللي هي لا ال temperature ولا ال volume ولا ال pressure constant. ماشي، يبقى القانون ده صح بس لما ال pressure يبقى constant، والقانون ده صح بس لما ال volume يبقى constant. انما ال internal energy قانونها ايه؟ دلتا اي بيساوي NCV دلتا تي. ده بقى في كل الحالات، ال pressure constant، ال volume constant، اللي مش عارف ايه constant، كل الحالات ولا واحد منهم constant. كل الحالات ده صح معايا. يبقى ده صح بس لما ال pressure يبقى constant، ده صح بس لما ال volume يبقى constant، ده صح في كل الحالات. volume pressure constant، الاتنين مش constant. ليه؟ عشان دلتا اي بتعتمد على ايه؟ انا التمبريتشر اللي انا بادي منها بكام، والتمبريتشر اللي انا منتهي عندها بكام. ما بتعتمدش انا وصلت من هنا لهنا، انا ثبت الفوليوم ثبت البريشر ما ثبتش حاجه منهم. طالما عرفت انا تي واحد هتبقى ايه وتي اتنين هتبقى ايه، يبقى على طول باي بروسيس القانون عندي ان سي في دلتا تي، لان دي ستيت فانكشن. ماشي، يبقى الدلتا اي عندي بتساوي ان سي في دلتا تي، وهو قايل لي النمبر اوف مولز كام؟ النمبر اوف مولز ان بايه؟ بواحد. طيب وقايل لي سوري ان بواحد، احنا في مسألة رقم واحد، ان بايه؟ واحد number of moles. طيب تاني حاجة هو قايل لي ده ideal monoatomic gas. monoatomic gas قلنا السي في بتاعته بتساوي 3 على 2 ايه؟ ار. ماشي، يبقى دلتا اي بتساوي ان سي في دلتا تي. يبقى انا اقدر اجيب الدلتا تي اهي، هتطلع لي بكذا كلفن 0.0415 كلفن. طيب اجيب التي اتنين عندي بتساوي ايه؟ الدلتا تي بتساوي تي اتنين ناقص تي واحد، يبقى التي اتنين بتساوي تي واحد زائد دلتا تي.
وتي واحد هو مديهالي ب 300 كلفنز، يبقى 300 زائد الدلتا تي هيديني في الآخر القيمة دي. ماشي يا جماعة، دايما ال temperatures في المسائل اللي زي دي بتعامل بيها بالإيه؟ بالكلفن. أوكي، نيجي بقى للمسألة اللي إيه؟ اللي بعدها. المسألة اللي بعدها بيقول لي 1.0 moles of sample of hydrogen gas، يبقى N عندي بواحد. ماشي، heated at constant pressure، عندي ال P constant. ماشي، دي isobaric process. ال T1 عندي ب 300، T2 ب 420 كلفن. دايما ال temperatures في المسائل اللي زي دي بتعامل بيها بالايه؟ بالكلفنز. طيب عايز ال energy transferred to the gas by heat، يبقى عايز ال Q. ال Q دي constant ايه؟ pressure، يبقى بستخدم الايه؟ ال CP. يبقى NCP دلتا تي هو مديني ال CP بتاعت الهيدروجين جاز ب 28.8 جول مول per mole Kelvin. يبقى أعوض بيها أجيب الإيه؟ الكيو بالجول. طيب عندي دلتا إي برضو أقدر أجيبها NCV دلتا تي الانترنال انرجي، وده هو مديني السي في بتاعتها. طالما مش ايديال جاز يبقى معوضش على ايه؟ على 3 2 ار و5 على 2 ار و7 على 2 ار والكلام ده، هو اوريدي مديهالي كقيمة. يبقى دلتا اي بتساوي ان سي في دلتا تي 1.0 في 20.4 times 120 اللي هو الايه؟ الدلتا تي بس بالكلفن، هيديني قيمة الدلتا اي. الورك طبعا عارفين ان الكيو بتساوي الدلتا اي بتساوي الكيو زائد الدبليو، يبقى الدبليو بتساوي الدلتا اي ناقص الكيو، واقدر اجيب منها ايه؟ الورك done on the system on the gas. طيب نيجي مسألة رقم 3. خلي بالكم مسألة رقم 3 أول مرة أرفع فيها الشيت كان فيه معلش غلطة في الإيه؟ في الحل. ماشي، صلحتها ورفعت الشيت تاني وهي هتتحل صح في الفيديو. اوكي، طيب عندي طيب وقلنا ان قلنا ان البروسيس دي diatomic وكونستنت وادياباتيك. ادياباتيك على طول يعني الكيوب ايه؟ بزيرو. طيب والريليشن بتاعتها P V to the power of gamma is constant، يعني P1 V1 gamma بتساوي P2 V2 gamma. يبقى a 2 mole of diatomic gas expands slowly and adiabatically from pressure of 5.0 atm، يعني P1 بكام؟ P1 ب 5.0 atm and a volume of 12 liters، يبقى V1 ب 12 liters and a final volume of 30 liters، يبقى V2 ب 30 liters. طيب هو ده diatomic gas يعني CV بتاعته بتساوي 5 على 2 R في الداياتوم، والسي بي بتساوي السي بي زائد الار، يبقى 7 على 2 R، والجاما بتساوي سي بي على سي بي، يبقى الجاما بتساوي 7 على 5، يبقى في الداياتوميك الجاما بتساوي 7 على 5. طيب من الريليشن كده اقدر اجيب اقدر اقول ان من الريليشن دي اقدر اقول ان P2 على P1 بتساوي V1 على V2 الكل to the power of gamma. طيب ال P1 بتساوي 5 ATM. مش مهم بقى اغير في اليونت، لان الليترز هنا هتطير مع الليترز هنا، والاي تي ام هنا هتطلع لي البي 2 بالاي تي ام. يبقى بي 2 بتساوي كام؟ بتساوي 1.3863 atm atmospheric pressure. طيب انا عندي البي في بتساوي NRT. انا عايز بقى الدلتا اي انترنال. قلت لك الدلتا اي انترنال اديباتيك مش اديباتيك، slow constant volume constant pressure whatever البروسيس الدلتا اي على طول بتساوي NCV دلتا تي، يبقى NCV T2 ناقص T1.
يبقى والتي بتساوي ايه بي في ان ار تي، يبقى تي 2 بتساوي ايه بي 2 في 2 على ان ار، وتي 1 بتساوي بي 1 في 1 على ان ار. ماشي. ال n طبعا هتطير مع ال n، وال CV قلنا بكام؟ ب5 على 2 r. ماشي. ف5 على 2 r، ال r هتطير مع الايه؟ مع ال r، يفضل لي ال5 على 2. اكتب البريشر التاني في الفوليوم الاولاني، والبريشر الاولاني في الفوليوم التاني سوري، والبريشر الاولاني في الفوليوم الاولاني. ماشي. طيب، واضرب في 10 to the power negative 3. عشان ليه؟ عشان احول من لتر للايه؟ للمتر المكعب. اضرب في 10 to the power negative 3. 1 لتر بيساوي واحد على 1000 متر مكعب. يعني خزان طوله متر في متر في متر يملى ايه؟ يملاه 1000 لتر ميه. ماشي. طيب، وهنا القيمة دي تحول لي من ال ATM للايه؟ للباسكال. عشان اجيب القيمة بعد كده بالايه؟ بالجولز. طيب، جبت القيمة بالجولز، يبقى دي دلتا اي بالجولز. انا عندي دلتا اي بتساوي ايه؟ الكيو بلس الدبليو. يبقى الدبليو لازم تساوي ايه؟ الكيو قلنا بزيرو، يبقى الدبليو بتساوي ايه؟ بتساوي الدبليو بتساوي ايه؟ بتساوي الدلتا اي اللي هي بتساوي كام؟ اوكي يا جماعة، يبقى دي الريليشن بتاعة الكلام ده. المشكلة بس ان انا ايه؟ ما خدتش بالي من الداياتوميك في المسألة اللي فاتت. طبعا في طريقتين للدبليو، طريقة اللي هي المجعلظة اللي انتوا خدتوها دي، وفي ان سي في تي 2 ناقص تي 1. اوكي يا جماعة. طيب، نيجي للمسألة اللي بعدها. المسألة اللي بعدها بتقولي ايه؟ بتقولي رقم 4. أنا عندي how much work is required to compress 5 moles of gas. أنا عندي 5 mole of gas. ماشي. ال N ب5 of air at 20 degrees Celsius and 1 atm. يبقى البريشر عندي اللي أنا بادي بيه 1 atmospheric pressure، ودرجة الحرارة اللي أنا بادي بيها بكام؟ ب20. أنا عايز إيه؟ أنا عايز أضغط الغاز ده 1/10 of the original volume. يعني ال V2 بتساوي ايه؟ V1 على 10. اوكي. انا عايز بقى ايه؟ عايز ال work required لو عملت الكلام ده by an isothermal process. isothermal process يعني minus PdV. isothermal يعني ال temperature ايه؟ constant. ماشي. وال PV على طول عندي بتساوي nRT، يبقى ال P بتساوي ايه؟ nRT على V. طبعا عشان ال temperature constant وال R ده لوحده ايه؟ constant، وال number of moles of gas are constant. الكلام ده يطلع بره التكامل، ويبقى عندي التكامل من لين V2 على V1، والنيجاتيف تقلب لي الكلام ده يبقى V1 على V2. قلنا V1 بتساوي 10 V2، يبقى الكلام ده بيساوي لين 10. يبقى أنا جبت الورك ايه؟ بتاع الايزوثيرمال بروسيس. عايز أجيب بقى الورك بتاع الايه؟ الاديباتيك بروسيس. PV جاما بتساوي constant، يعني P1 V1 to the power of gamma to gamma بتساوي ايه؟ نفس الكونستنت ده، يعني P V جاما بتساوي ايه؟ الكلام ده. طيب، دي هيطلع لي بقى ايه؟ الكلام المجعلص ده كله، يبقى W adiabatic minus تكامل ال PdV من الكلام ده للكلام ده، واعمل التكامل بتاعي و P1 V1 to the power of gamma ايه؟ أعوض عن البريشر من الريليشن دي، يبقى بيساوي ايه؟ P1 V1 جاما على V جاما. طيب P1 V1 جاما دي رقم، ماشي، فيطلع بره التكامل وكامل عادي يطلع لي القيمة دي. وطبعا عندي P1 V1 بتساوي nRT1، واعمل كل الكلام ده واوصل في الاخر للايه؟ للريليشن دي. يعني انا وصلت هنا P1 V جاما. اوكي يا جماعة. وهي P1 V1 بتساوي nRT1. يبقى لو خدت هنا V1 V1 من الجاما دي، يبقى nRT V
nRT1 V1 جاما ماينس 1. يعني أنا مجرد اللي أنا عملته بس عشان أوضحها لكم، قلت إيه؟ إن P1 V1 to the power of gamma بتساوي P1 V1 مضروبة في كام؟ في V1 to the power of gamma. اوكي، بس ايه هنا؟ minus 1. اوكي يا جماعة، ده كل اللي انا عملته. عوضت بقى عن P1 V1 بان RT1 هنا كده، عوضت عنها ووصلت ودخلت ال V جاما minus 1 هنا في الأقواس. طبعا ده يطلع لي ايه؟ الباور ده هو نيجاتيف الباور ده، فده يطلع لي بواحد. ماشي، وده يطلع لي ب V2 over V1 الكل to the power واحد ناقص ايه؟ ناقص جاما. طيب V2 over V1 بتساوي ايه؟ بتساوي 1 over 10. اوكي، طيب يبقى اعوض هنا ب 1 over 10 وعندي temperature اللي انا بادي بيها وعندي ايه؟ وعندي الكلام ده. يطلع لي ايه؟ ال W بالايه؟ بالجول. في طريقة تانية للأديباتيك. ايه الطريقة التانية؟ ان انا اقول انا عندي الدلتا E بتساوي ايه؟ لا بس دي مش هتنفعنا لان ما عنديش البريشر، فخلينا في الطريقة دي احسن. ماشي يا جماعة؟ طيب يبقى جبنا الاديباتيك work. طيب للايزوثيرمال الايزوثيرمال بروسيس. الايزوثيرمال بروسيس ايه اللي ثابت؟ التي. التي هي قيمتها ثابتة. ففي الايزوثيرمال بروسيس عندي ايه؟ عندي بي في بتساوي ان ار تي. فالتي ثابتة والار هي اساسا ثابت والان على طول ثابتة في البروسيس. فيبقى بي في بتساوي ايه؟ كونستنت. يعني بي 1 في 1 بتساوي بي 2 ايه؟ في 2. طيب يبقى بي 2 بتساوي ايه؟ بي 1 في 1 over في 2. طيب في 1 over في 2 بتساوي ايه؟ بتساوي 10. وبي 1 انا بادي عندها بايه؟ واحد ATM. يبقى اقدر اجيب الفاينل ايه؟ البريشر في الايزوثيرمال بروسيس. طيب في الادياباتيك بروسيس عندي ايه الكونستنت؟ P1 V1 to the power of gamma بتساوي P2 V2 to the power of gamma، لأن قلنا PV جاما هي الكونستنت. فيبقى عندي P1 و P2 بتساوي الكلام ده، عوض بيه يطلع لي البريشر ده. طيب رقم 5. عندي في رقم 5 بيقول لي ايه؟ air thundercloud expands as it rises. If the initial temperature is 300 Kelvin يبقى T1 عندي ب 300 Kelvin and no energy is lost by thermal conduction and expansion. يعني من الآخر كده الحرارة ما بتطلعش من السحابة دي. thundercloud يعني سحاب، فمفيش حرارة بتطلع من ايه؟ من السحابة دي. What is its temperature when the initial volume has doubled؟ الحجم بتاعها زاد للضعف، لأنها لما بتطلع البريشر بيقل فالفوليوم ايه؟ بيزيد. طيب عندي بي في جاما بتساوي constant، يبقى P1 V1 جاما بيساوي نفس الكونستنت، يبقى بي في جاما بتساوي على طول P1 V1 ايه؟ جاما. وعندي بي في بتساوي NRT، ده على طول لأي بروسيس، يبقى P بتساوي NRT على B. عوض هنا عن ال P على طول، يبقى NRT على V جاما ماينس 1 بيساوي ايه؟ بيساوي P1 V1 جاما. يبقى TV جاما ماينس 1 بيساوي P1 V1 جاما على NR. طبعا P1 و V1 قيم
ارقام، و ان ار قيم ثابته، على طول ال n ثابته. فايه لان انا بدرس نفس الايه، نفس الثاندر كلاود، ف n n ثابته و p1 و v1 ثابتين، يبقى الكلام ده بيساوي ايه؟ بيساوي ثابت. يبقى على طول t1 v1 جاما ماينس 1 بتساوي ايه؟ t2 v2 جاما ماينس 1. طيب هو قال لي ايه؟ قال لي الفوليوم دبل، يعني v2 بتساوي ايه؟ دبل ال v1، 2 في ال v1، و t1 هو مديها لي، يبقى على طول اعوض عن ال t1 بيساوي الكلام ده، وهنا بيساوي ايه؟ نص v1. يعني اللي انا عملته ايه؟ ان انا جبت v1 على v2 بيساوي نص، فالكلام ده كله بيساوي جاما ماينس 1، وضربت هنا في t2 وهنا في t2، يبقى t2 بتساوي ايه؟ نص الجاما ماينس 1. وهنا هو قايل لي ان هعتبر ان الثاندر كلاود دي داي اتوميك مونو اتوميك وال 300 الكلام ده، ويطلع لي ايه؟ التي 2. يبقى ده التي 2 بالايه؟ بالكلام. يعني لو ما جابلكش سيرة تعتبر على طول انه ايه؟ مونو اتوميك جاز. وتدي لي ايه؟ تديني على طول التي 2 التمبريتشر، الفاينل تمبريتشر. طيب نيجي بقى لمسائل الهيت انجن. انا عندي انجن، عندي الهيت ريزرفوار، الانجن ده بياخد ايه؟ بياخد من الهيت ريزرفوار ويطلع work وايه، ويرمي حرارة، ياخد حرارة من الهيت ريزرفوار يطلع work ويرمي حرارة في الايه، في الكولد ريزرفوار. الكولد ريزرفوار التي بتاعتي ايه؟ بتي 1 ب 25 ديجري سلسيوس. على طول بتعامل بالكلفن، بتساوي كام؟ 20 زائد 273 حوالي ايه؟ 298. طيب وتي 2 375 زائد 273 حوالي يعني 648. اوكي. طيب عندي الافشنسي. الافشنسي يعني ايه؟ يعني الورك اللي انا بستفاد منه على الهيت اللي داخل. طيب الماكسيمم افشنسي اللي هو ايه؟ لو اللي بيعمل كده، لو الموتور اللي انا مشغله ده كارنت انجن، هيديني اعلى افشنسي ممكن تتعمل في الدنيا. ماشي. مفيش efficiency، مفيش موتور، مفيش انجن، مفيش محرك الافشنسي بتاعته اعلى من كارنت. والافشنسي بتاعت الكارنت انجن بتساوي 1 ناقص تي كولد اوفر تي ايه هوت في 100 لو انا بجيب ايه percentage. طيب بعمل الكلام ده 1 ناقص التي كولد على التي هوت في 100 يطلع لي الافشنسي بتاعته ايه؟ 54 واحد من الايه؟ من 100. ودي ايه؟ الماكسيمم efficiency possible for this engine. معنى كده ان اي انجن هيبقى اقل من القيمة دي، يعني اي انجن حقيقي اقل من القيمة دي، لان مفيش انجن مهما حاولت مش هوصل للقيمة دي. اوكي. يعني مهما حاولت اخترع في انجن مش هوصل للقيمة دي. ده قانون، ده دي صيغة للسكند لو اوف ثيرموداينامكس من صيغ السكند لو اوف ثيرموداينامكس، انه مفيش ايه no engine can be more efficient than than currents. طيب نيجي بعد كده رقم 7. رقم 7 بتقول لي one of the most efficient engine ever built is a coal fired steam turbine operating between 187 Celsius and 430 Celsius. طيب يبقى اول حاجه اجيب الايه؟ الماكسيمم efficiency. الماكسيمم efficiency دي لو كانت ايه؟ لو كانت كارنت، لو كان الانجن كارنت انجن. طيب لو كان الانجن كارنت انجن كان الماكسيمم efficiency 1 minus T cold over T hot reservoir في 100، وطبعا الكلام ده بالكلفن، وانا بحسب الافشنسي لازم بالكلفن.
430 زائد 273 و 1870 زائد 273 في 100 هيطلع لي كام؟ 100 دي لو أنا بجيبها بالبرسنتج هيطلع لي كام؟ 76.2%. طيب الاكشوال بقى هو قال لي ايه؟ قال لي اكشلي الميكانيكال باور بتاعتي اللي هي الانجن في الثانيه الواحده بيطلع لي ايه؟ سوري، قال لي الافشنسي الاكشوال بتاعته 42%. شوفوا الماكسيمم وهو ايه الافشنسي بتاعته ايه؟ 42%. ده the most efficient one of the most efficient، يعني ما قربش حتى ايه لكارنت قوي. ماشي. How much mechanical power does the engine deliver if it absorbs ايه؟ يعني هو في الثانية الواحدة في الثانية الواحدة بيابزورب ايه؟ 1.4 times 10 to the power 5. طيب ده في الثانية الواحدة. فالافشنسي بتساوي ايه؟ الحاجة اللي انا بستفاد منها اللي هي الورك على الايه؟ على الحاجة اللي انا بدخلها له اللي هي الكيو هوت الريزرفوار. الكيو ايه؟ هوت. ماشي، مش الكيو كولد. الكيو كولد دي اللي انا برميها في الكولد ريزرفوار. طيب الكيو هوت هو مديهالي في الثانية الواحدة بكام؟ بالقيمة دي. يبقى اقدر اجيب ال W actual بالايه؟ بالثانية الواحدة، والميكانيكال يبقى دي الانرجي اللي طالعة ايه في الثانية الواحدة، والميكانيكال باور هتطلع لي ايه؟ هتطلع لي ادي الميكانيكال باور هتساوي ايه؟ هتساوي الكلام ده بس بالايه؟ بالجول، بالوات، سوري. يعني هتساوي الكلام ده بس بالايه؟ بالوات. اوكي. وخلصت مسألة رقم 7. مسألة رقم 8. مسألة رقم 8 بتقول لي يا كارنت انجن. عندي a كارنت انجن. كارنت انجن يبقى الافشنسي بتاعتي 1 ناقص تي 1 على تي 2 في 100 لو بجيبها برسنتج، ولو مش بجيب برسنتج يبقى 1 ناقص تي 1 على تي 2 على طول. طيب الافشنسي بتساوي ال W اللي طالع مني على ال Q ايه؟ على ال Q out. بس انا حولتها ايه؟ لريفريجريتور. ريفريجريتور يعني انا الانجن بتاعي عشان بس ايه؟ ادي الانجن بتاعي ايه؟ ادي اهو بيبقى عندي حاجة اسمها ال T hot، بسحب منه حرارة Q hot. ماشي. واطلع لي ايه؟ واطلع work W، وادخل وارمي حرارة في ايه؟ في Q ايه؟ cold. طيب ده اي انجن بما فيها لو ايه؟ لو current. بس ميزة current الايه؟ ان انا ممكن اعكس الكلام ده بالظبط كده بالمنظر ده، يطلع يعني اعكس الاسهم وده التي كولد. بدل ما مرمي الحرارة في التي كولد، بس ده الكارنت انجن بس عشان كارنت انجن ريفرس، بدل ما ارمي الحرارة في التي كولد اعكس السهم واسحب الحرارة من الايه؟ التي كولد. طيب والتانية اعكس الايه؟ نفس القيم بس عكست الاسهم، يبقى انا بسحب حرارة من الايه؟ من الكيو كولد اللي هي الحاجة اللي درجة حرارتها أقل، واديله work. يبقى بديله work. ماشي. وارمي الحرارة فين؟ في ال TA، في ال T hot. ونفس القيم هنا تبقى نفس القيم هنا، بس ايه؟ بس ده يبقى الأسهم معكوس، الأسهم دي يبقى اسمه engine، ولما تتعكس يبقى اسمه ايه؟ refrigerator. ماشي. ولما تتعكس يبقى اسمه refrigerator. يعني ده كارنت انجن، ده كارنت refrigerator، تلاجة كارنت هنا. طيب عندي في الحالتين الافشنسي بتساوي ايه؟ ال W over الايه؟ ال W over ال QH اللي هي بتساوي ايه؟ بتساوي 1 ناقص T cold على T hot. اوكي يا جماعة؟ خلي بالكم درجة الحرارة في الكيس دي اللي هي T cold أقل من درجة الحرارة بتاعت الهوت، فيبقى اسمه تلاجة.
لكن لو تي سي اكبر من تي اتش يبقى اسمه ايه؟ يبقى اسمه انجن، ويبقى دبليو دي في الاتجاه ده. اوكي يا جماعه؟ طيب يبقى ده كارنت انجن. يبقى برضو عندي ايه؟ الايتا بتساوي دبليو اوفر الايه؟ الكيو اتش. وعندي تي كولد وعندي تي هوت. تي كولد عندي بكام في المساله؟ كارنت انجن تي كولد احنا في مساله رقم 8. تي كولد عندي كام في المساله؟ 20. وتي هوت 500. طيب وكيو هوت كيو هوت مش عندي الايه؟ عندي الدبليو. الدبليو بكام؟ ب150 كيلو واتس. اوكي، 150 ايه؟ كيلو واتس. يعني في الثانية الواحدة بطلع 150 كيلو جول، يعني 150,000 ايه؟ جول. طيب يبقى الكيو هوت هقدر اجيبها من الايه؟ من المعادلة دي، لان انا عندي تي كولد وعندي تي هوت. يبقى اقدر اجيب ايه؟ يبقى اقدر اجيب وعندي دبليو، يبقى اقدر اجيب الايه؟ الكيو هوت. والكيو هوت تطلع لي بالقيمة دي 241.55 جولز بير سكند. يبقى كيلو جولز بير سكند، يبقى يطلع لي بالكيلو وات. طيب ده الكلام ده في السكند الواحدة، القيمة في السكند الواحدة. لو عايز القيمة بقى بالايه؟ في الاور، اجيبها ازاي؟ اضرب في زمن الاور. زمن الاور بالسكند. الاور كام؟ ب 3600 ايه؟ سكند. 60 دقيقة في 60 ثانية ب 3600 سكند. يبقى اضرب الكلام ده يطلع لي بالايه؟ بالكيلو جول القيمة دي. يبقى دي الهيت that enters اللي هي ال QH في الساعة الواحدة. وطبعا أقدر أجيب ال WH في الساعة الواحدة، وأقدر بقول ال QH بتساوي ال QC زائد ال W. الانرجيز اللي داخلة الانرجيز اللي طالعة بتساوي الانرجي اللي ايه؟ اللي داخلة. طيب وعندي ال QC وعندي ال W أقدر أجيب عندي ال QH وعندي ال W أقدر أجيب ال QC in 1 hour. طيب عملت بقى العكس في التلاجة. سحبت حرارة من الحاجة اللي درجة حرارتها أقل. هو هنا قال لي في رقم 9، قال لي إن أنا how much work does an ideal current refrigerator require to remove a 1 joule of energy. يبقى أنا بسحب حرارة من الحاجة الباردة وادي حرارة للحاجة الإيه؟ السخنة. طيب يبقى تي كولد عندي بكام؟ ب4 كلفن. كيو كولد عندي أنا عايز أسحب 1 جول. والتي اتش عندي والتي كولد عندي. يبقى اقدر اجيب ايه؟ 1 ناقص كيو سي على كيو اتش هي نفسها ايه؟ 1 ناقص تي سي على تي اتش. ده قانون ايه؟ ده قانون ان الدبليو الكلام ده بيساوي ايه؟ عشان بس ايه لو اتلخبطتوا، الكلام ده بيساوي الافشنسي الدبليو على الايه؟ على الكيو اتش. طيب وهي الدبليو بتساوي ايه؟ بتساوي الحرارة اللي انا دبليو بتساوي ايه؟ بتساوي ال QH ناقص ال QAC. الكلام ده على الايه؟ على ال QH. طيب اعوض عن الكلام ده الاقي ان دي الافشنسي بتاعتي، ودي بتساوي ايه؟ 1 ناقص تي سي على تي اتش. اقدر اجيب ال QH لان انا عندي ال TH وال TC وعندي ال QC. اقدر اجيب الايه؟ ال QH. ومن ال QH اقدر اجيب ال W. ال QC عندي ب1. ومن ال QH اقدر اجيب ال W. وبس كده خلاص. وجبت ال W يطلع لي 71.75 جولز. ماشي، خلاص كده خلصت المسائل. ان شاء الله كان بس في غلطة في رقم 4. الشيت هيترفع لكم بالفيديو بكل ايه؟ بكل حاجة. اشوفكم بقى الايه ان شاء الله الاسبوع الجاي، لو الكورونا ما قضتش علينا كلنا بعد الشر. السلام عليكم.